مرحبا واهلا وسهلا بلعبة Cyberpunk، وعم نكفي من نهاية الحلقة الماضية والمعركة اللي صايرة هون امامنا. مش فاهم شو عم بيصير بالضبط، ولكن بدنا نقابل شخص مهم بهالسيارة مستنيني جوا، فتعالوا حتى نفوت بدون ما نطول حكي. نفوت على السيارة نشوف مين هو هذا اللي بدنا نقابله. Yo, Mr. V. A أيوة. pleasure. يا هلا. Dexter Deshawn in the flesh. Dexter Ample indeed. Let's roll. لك السيارة فيها كمان Mind if I ask شاشة. you something right off the bangle? Would you rather live in peace as Mr. Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory, smelling near like posies, without seeing your 30th? Okay. It's first place or no place, Dex. Cost isn't a factor. Classic. I'd expect nothing less from eager, supple No. youth. No way. Respect. Sorry. مين اللي عم I can't. I no. All right, listen close. Scanning a serious job now. Playing gargantuan compared to smashing up a scav home. Okay، هذا شخص ما بعرف كيف اتصل معي، بده يعطيني مهمة. فشو هي المهمة هاي؟ تعال نشوف. Let me hear it. What's the job? There's this prototype tech, a biochip to be precise. Job's to grab it. Simple. Yeah? Guessing it belongs to a corp. Mm-hmm. Arasaka. Surely that's no problem. Okay، بده يسترجعوا او يحصلوا على شغلة تقنية من شركة اراساكا. هاي الظاهر شركة مهمة، هالشركة هاي. هقول له هذا حكم Mr. V? حكم بالاعدام. No, no problem. Just a death sentence. NC's Arasaka's turf. Nobody fucks with them here. What can I say, Mr. V? High risk, high reward. First rule of the afterlife. Besides Afterlife? that, I'm no leadhead. Ain't gonna leave no trace for them to follow, cause we gonna do this clean and on the hush-hush. We understand each other? Sure. You work this out? Got a plan? Two things. First, a conundrum with the Maelstrom boys. Needs active resolving, that. Second's a rendezvous. Simple. Client who brought us the job's anxious. She wants to parlay with one of the team. Alright، لكان في عنا المهمة هاي من قسمين. في عنا عصابة بدنا نتعامل معاها كما يبدو، والشغلة الثانية في عميل Hello. اللي هي الزبونة أو الزبونة اللي بعتت هالشخص لحتى يوكلني بهالمهمة. تعال نشوف أول شيء شو قصة العصابة هاي. What's the issue needs resolving with Maelstrom? Got a beef? Slot in the shard. Okay، بيعطيني شريحة، شو بعمل فيها؟ بحطها برقبته. Got a classic tale for you. Psycho gang doing its thing 2 weeks back. Jumped a Militech convoy. Got away with the gear. Corp don't even know Maelstrom's involved. Now see, convoy was carrying the Flathead, a little combat bot, a prototype. And I need me that bit of high-grade military tech. Cause if we don't get that bot, we don't get no Saka chip. And we sure as hell don't get no happily ever after. But don't get excited. It's a single-use toy. Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom. Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick. I say went, cause Brick was the leader. 3 days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, AKA Royce, plain dropped his ass. Royce is in charge now, and I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word. To add to this shitstrom, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy. Okay، ما بعرف اذا بحل لحقته على القصة، انا كنت قاعد ساكت وعم بركز بالقصة بالضبط. هبقى Mr. V? احكي لكم القصة، بس خليني اول شيء Mr. Prima Donna. اتابع الحوار معه. Corporation, Internal Affairs. Been skidding around town asking after the convoy as if her life depended on finding it. The one lead she's got zip-tied in her trunk. Stick up her ass ain't growing any shorter, so she must be getting desperate. Be wise to think how you could use that. Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info. Sending it now. Okay، وبعدين في عنا العميلة اللي بدنا نقابلها. What's her thing? Why she need to meet? Woman's name's Evelyn Parker. Vetting her wasn't easy. Put the word out I was looking for any kind of intel. Right, and? Some brothers from Pacifica got back to me. Told me to stop looking. End the convo. Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game. You know, who'll be there for it all. Yours truly will be remote. T-Bug ain't no people person, and Jackie's only good at some things. I know you know what I mean. Pretty much leaves you. Alright. Think I got everything. Time I got to work. Well, that's just music to my ears. I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar. Flathead, though's gonna be all you. Yeah. One more thing, Mr. V. نعم. Quiet life or a blaze of glory? Later now. Later. Okay، في شغلة بلعبة Cyberpunk انا لاحظتها. What؟ احترام الشارع، اداء ارتفع مستوانا. أداء بعض الأعمال سيكافئك باحترام الشارع. أسس احترام الشارع الخاص بك لتصنع اسما لنفسك وسط العالم السفلي. أوف أوف أوف. Okay، احترام الشارع. المهم، وفي هون Jackster, talk to Dex. Yeah, Gordito's a big deal. Literally and not, yeah. Sure. Claimed to want to check our pro cred. But to me, it feels more like he tangled us up with Maelstrom and Militech. There's this combat bot, military prototype. Maelstrom klept it. Then Dex paid to take it off their hands just before the gang goons had to switch up in management. Right, right. Heard about that. Royce versus Brick. Hostile takeover. About sums it up. Dex wants us talking to Royce. Gave the deets of some Militech agent too, but I don't know how much help she stands to be. Chingón. Then there's the other thing. Gotta meet the client who put the job on the table. Evelyn Parker. You? Well, what's Dex gonna do? Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow? Parker wants to meet someone on the crew. Dex gave me the nod. He must know what he's doing. So, how you want to play this? Maelstrom or Parker? What's first? ها، okay، نروح اول شيء نشوف العميل قبل ما نروح نشوف العصابة، نروح نقابل العميل نشوف شو بدها. Parker. You with me, mano? Gotta see her first. See what she's like, what she's after. Órale. In that case, I'll hit the All Foods. Put my nose to the ground. Sniff around. Hasta luego. Hasta luego. اكتملت المهمة، الرحلة. فينا اقعد هون؟ ما فينا اقعد بكل مكان. Yeah، المهم شغلة انا لاحظتها بلعبة Cyberpunk، انه المهمات، الطريقة اللي اللعبة عم تعرض القصة عليك وبتعطيك المهمات، منا طريقة سهلة لحتى انك تتبعها. يعني حتى مع التعريب كان في صعوبة اني بدي اضل مركز بالضبط شو قاعد عم يحكي لحتى افهم القصة. انا هون ناطر لحتى اقطع الشارع، عم بعمل حالي انسان محترم، هذا هو احترام الشارع بالنسبة لإلي. Yeah، فالمهم بده يجيبوا مثل جهاز، تقنية عسكرية معينة بدهم يجيبوها. المهمة اللي احنا هلا عم نلعبها، تعال نفوت نشوف اول شيء المهمات. Okay، المهمة الرئيسية. رح اسكر انا المهمات الجانبية اللي ما بعرف من وين عم تجيني قاعدة. فالمهم في عنا هون اتصل بعميلة ميلاتيك، ميلادي ستاوت. Okay، yeah، هاي شرطية بتشتغل لشركة ميلاتيك، بدنا نقابلها نحصل منها بعض المعلومات كما يبدو. فنعم، هدول الاوغاد تبعون ميلستروم العصابة عندهم التقنية هاي اللي احنا بدنا نحصل عليها، وهو هذا الزلمة اللي كنا عم نحكي معه بالسيارة الظاهر دفع لهم الفلوس، بس دفع للقائد تبع العصابة، وبعدين القائد تغير، وهلا بدنا نتعامل مع الناس اللي استلموا إدارة العصابة. فالقصة يعني ملخبطة معهم. وهون في عندي المهم الثاني بدنا نقابل، نعم، فمثل مهمتين بالتوازي. فخلينا نروح نشوف إيفلين باركر، عندها بعض المعلومات. بدنا نقابلها بحانة ليزي بين الساعة 6 مساء و6 صباحا. وهلا قديش الساعة؟ كيف فيني أعرف الساعة هلا قديش؟ الساعة هلا هون 4:30 مساء. okay. ف okay، أنا بدي أمشي ألحق طلع الأولاد ماشيين بالشوارع. تعال نحكي معه هذا شو بقول لي؟ You got a big dumb face. What? فيني أهدده بالسلاح؟ من مسائل. okay. لكان رايحين أول شيء نقابل إيفلين باركر، هاي هي الزبون اللي وكلتني بهالمهمة هاي. What? الشرطة. What? ليش؟ أي أنشطة غير قانونية مثل السرقة أو الهجوم على مدنيين سيؤدي إلى عرض مكافأة من شرطة سيتي للقبض عليك. طب ليش؟ أنا شو عملت عشان هددت هذاك الولد؟ Are you kidding me? What? بس عشان رفعت السلاح؟ طب هلا شو بعمل؟ كيف بدي أهرب؟ I have to run. okay، متابعة. اركض. شو اللي صار؟ Wow wow، اهرب اهرب اهرب، بس عشان زيحوا يا شباب. فينا اتخبى بشي محل؟ بدي انتبه وانا عم بقطع الشارع، ولا اذا بتقطع الشارع وانت منك منتبه السيارات بيدعموك. فعاوز اروح افوت. okay هربنا هربنا. What? معقول بس عشان رفعت السلاح بوش الصبي؟ Are you kidding me? Wow. تعال نجربها مرة ثانية اتأكد اذا عن جد. كيف ببدل سلاحه؟ مع انه ما كان شايفني. Okay، انت تفعل شيئا غير قانوني. Alright alright، بس لحتى شو عم بيصير هون؟ What? What? شو هدول؟ What? اوف. I'm gonna fuck you up. Are you kidding me? Hey, شو عم بيصير بهاللعبة؟ ليش هيك؟ اوه، شو عم بعمل انا؟ شو عم بعمل؟ What? قتال. يا معلم وين انا فايت هون؟ ايش هذا؟ كباريه؟ Night club؟ Are you kidding me? Okay انتهى. Wow، طلع الزبالة بالشوارع. Yeah، فاحنا قاعدين عم نتعرف على عالم اللعبة، على هالمدينة هاي نايت سيتي. عالم نايمين بالشارع، ما فينا نحكي معه هذا. هون شو عم بيصير؟ Wait a minute، شو عم بيصير هون؟ What? شو عم بيصير؟ اوف يا حال. What? اوب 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 اوب. Wow, what? Hey، شو عم بيصير؟ انا واقف بنص الشارع، شو صار فيني؟ دعموني ولا ايش؟ What what what? هذا ال AI تبع اللعبة هيك بيعمل. مش فاهم شو عم بيصير. نوقف هيك فوق لحتى نلقي نظرة. Wow، طلع السيارات كسرت. اوف اوف. يا ساتر. طيب شباب، سيبكم من هالعجقة هاي وتعالوا نفوت. عم نقرب احنا هون على حانة ليزي بين الساعة 6 والساعة 6 مساء، 6 صباحا. طيب وعم نقرب. قد ايه هلا الساعة صارت؟ شو عنا هون؟ قربنا. okay. هذه هي معلم، فوتونا على كباريه هون، بس هذا مغلق. We're closed right now. Alright. شو فيني طيب لكن اعمل من هلا للساعة 6؟ عندي ساعة بعد. تعال نشوف اذا في شي مهمات تانية اعملها. خطر متوسط. هذا شو؟ اوف، لما يصير عمري 16 بيعطوني مسدس. What؟ Yeah، فهاي كل المهمات انا ما عندي اي فكرة من وين. لو في طريقة حتى افعل كل المهمات مع بعض، او actually اذا فيني افوت اشوفهم على الخريطة. Wait a minute، وين الخارطة؟ اذا اها انا هلا هون، هذه حانة ليزي هون. اذهب للقتال في كابوكي. يعني عم بحاول اني الاقي مكان قريب علي. تعقب، what؟ Yeah، فلسه بعدني ماني متعود كثير على اللعبة، بس واضح هدول هون كما يبدو. هاي بالاصفر المهمات. سدد دينك لفيكتور. هذا اللي سواه العملية. Yeah، قاتل مجنون. ما فيني استنى انطر ساعة لحتى هذا المحل يفتح. تعالوا نروح ناخذ مهمة من المهمات القريبة علينا. اذهب للقتال، هذه هون مهمة كما يبدو متوسطة، فيني افعلها. تعقب المهمة. اها okay، رح نروح هلا نشتغل على المهمة هاي. اذا بحال دخلنا على ال journal. Okay، فعل لي اياها هون كما يبدو. طيب قبل ما نروح نزور حانة ليزي هاي نشوف شو بدها مني هاي العميلة باركر، خليني اجرب. و by the way فيني انده لسيارتي انا. Wait a minute، فيني انده لسيارتي، عندي سيارة اوتوماتيكية بتيجيني على على ال remote control كما يبدو، بس وين مش عارف. لازم انا اضل كابس الزر. Yep، هاي سيارتي. Okay تأكيد. وين سيارتي هاي؟ علقة بالعجقة. هاي هي. زيحوا شباب، هاي سيارتي. ادخل. Yeah، خلينا نروح نعمل قتال، نشوف قصة القتال هاي شو قصتها. ايوه، من وين الطريق بالضبط؟ لا مش من هون، مش من هون. Yep، فلا تحسبوني انه انا كبير Grand Theft Auto. هون عندي اشارة حمراء المفروض اني اوقف عليها. صارت خضراء. زيح يا معلم. يا ساتر، والسيارات المشكلة عم تلعب، يعني تروح معي يمين وشمال بسهولة. هون عندي اشارة، فمن هيك عم سوق شوي شوي، بحاول اتقيد بقوانين السير. هون الشارع شو رسمين عليه؟ و alright، انا شكلي عم بقرب، قربت. فينا اوقف سيارتي على الرصيف. Wait a minute، تعال اجرب اعمل شو هذا؟ ليش هيك؟ عملنا حادث. ما فينا نوقفها هون، مش فارقة معي. رح اوقفها هيك كيف ما كان. اذا الشرطة بتيجي بتعمل لي مخالفة، يجوا يسووا لي مخالفة. شوف شو بصير هون. السير وقف. طيب وين هلا؟ كيف الطريق؟ من وين بالضبط بيطلعوا؟ نروح نقاتل الشخص هذا. بس هيك مزبوط انا فايت؟ ماني قادر افهم عم بحاول اشوف الخريطة من فوق شو عم بيقول لي وين اروح. All pleasure from Whole Foods provides 330% of recommended daily vitamins. A war is coming. هاي ما خصها. Hey, you there? Yes, I'm talking to you. Are you getting what you want out of life? Let me guess. من وين بطلع بالضبط مش عارف. تعال نفوت نشوف شو هي هالمهمة هاي. لا تبالغ في التفكير. لازم أهزم بطل كابوكي، تعلم المخاطر والمكان، اذهب الآن إلى هناك وحقق الفوز. تمام، okay. وين هو هالكابوكي؟ كيف بفوتوا؟ هذا مسكر. ف هو فوق. Send the word space to 7299. يا مش عارف كيف بفوتوا له بالضبط. يمكن من هون. لا، في مدخل تاني من ورا. الدورادو. شو هاي هون دعايات؟ بفوتوا من هون؟ لا، بفوتوا من هون. What؟ دولارات؟ هات دولارات، ما عنده مشكلة. يا ما مع انه هو هون بالبناية هاي، بس مش عارف كيف بفوتوا. لما بتلعب اللعبة لأول مرة الأبواب كلها مسكرة. طيب الساعة هلا قد ايه صارت؟ تقريبا راح تصير 6. نروح نقابل العميلة باركر، بس هيك نعمل جردة سريعة على على المكان هذا. Wait, what؟ ممنوع الدخول هون؟ مغلق؟ Okay، كله مسكر هون. السير بعده واقف بسببي. Yeah, I have no idea. I have no idea كيف بطلع بالضبط، إلا إذا بطلع من هون مش عارف. What؟ اطلع يا معلم. معقول أكون على السطح قاعدين عم بتخانقوا؟ Okay، اهلا. This is pointless. I know where I'm gonna strike before I do it. والله الشباب. Knew I'd say that. مين فيكم راح احارب؟ You're for a fight. Which one of you's my guy? Me. What? Wasn't expecting a tag team, but whatever, I guess. So, who do I got first? No, you don't get it. That body and this one, I'm the same person. What? So, what? I'm seeing double? I used to be twins, which you could probably guess. The twins had a close bond. They wanted to be closer, stronger. So they installed neural oscillation syncs. And What? Now they're, well, me. One person, two bodies. اوف اوف اوف. My bodies do everything together. Everything. إذا هيك لازم نزود الرهان. ما فينا نزود الرهان؟ طيب. فيني أقول له لا أوافق؟ I guess it fucked you two up. Not you two. It's just me. And where's the sportsmanship? Sheesh. Come back when you wise up. Be waiting. Sure. ما في إلا إني أقتلهم. Whatever. Oh, and if another one of you pops up, I don't mind beating a third ass. You got a sharp tongue, no doubt about it. Let's see how that helps you when fists start flying. Whoops. So, can we get started? نعم. Show me what you got. نحاول هلا. واو. شو صار؟ ربحنا ولا بعد؟ Wait a minute، ليه ما فيني اطبق الاشياء؟ ربحنا؟ تم التغلب؟ تحدث التوأم؟ يا by the way انا And you? Had enough like your brother or hungry for more? That ain't my brother. Oh, that's me. Jesus, what's so hard to understand? طيب هلا your winnings. كسرناهن. طيب where's my winnings? Good haul. Hi there. Don't worry. There's always the next fight. Stop talking to yourself. طيب يا هذا كان سهل لانه انا اصلا مسهل اللعبه. Hey, sure the Ripper didn't swap anything else out? Felt like I was fighting against four left hands. Fuck you! ولو اجري فيكم. طيب ايش هلا رسالة جديدة؟ Wait. رسالة جديدة. الرسائل وصلتنا. Okay هلا هون مجموعة بارتموس. شو يعني؟ رسائل. ديكستر جون بعت لي. سيد في، أريد أن أذكرك مرة أخرى بأنه قد تم تبادل الأموال بالفعل بيني وبين شركائي المحترمين. نعم دفع لهم 50,000 يورو دولار، بس مثل ما قلنا الشخص اللي دفع له بالعصابة غيروه. المهم معلومات الشريحة الحيوية. Okay جاكي ويلز شو قصته؟ ديكس في انتظارنا. Okay sure، شكرا على المعلومات، فينا انه نرد عليه. طيب بعد فيني ارد؟ حطيت لي هون مثل رد، بس خلاص ردينا وخلصنا. Anyway فنعم انا كنت عم بقول اني مسهل كثير اللعبة على حالي، لاني ما سمعت انك ابرحت هذين التوأمين. نعم اوسعناهم ضربا. نستمر في ذلك. يا هذا المدرب فريد اللي كنا قابلناه واحنا عم نطلع من الشقة واعطاني هالمهمة هاي دون ما انا اوافق عليها. فهاي شغلة كمان ما عجبتني كثير باللعبة، انه عم بيعطوك مهمات كيف ما كان هيك، يعني انت ما بتقبلاش. Wait كيف طلعنا لهون؟ فالمهم خلصنا هيك هلا احنا المهمة السريعة هاي. فينا نطلع هون؟ Interesting. عاوز سيارتي، وين سيارتي؟ وين وقفناها؟ فيني انط لهون؟ Yeah. فالمهمات الطريقة اللي المهمات القصة انكتبت فيها بحسها كثير معقدينها زيادة عن اللزوم، بيعطوك مهمات انت منك عاوزها. شايف شو؟ فتعال نفوت نحكي هلا مع ايفلين باركر. قديش الساعة صارت؟ الساعة 6:30. جاهزين لحتى نحكي مع ايفلين باركر، ولكن بدنا نجيب السيارة أول. ننده لسيارتنا حتى نوفر الوقت على حالنا. وين السيارة اللي خبطناها مش عارف وين؟ في اشي عم بضويلي هون، ما بعرف شو هو. وين السيارة يا معلم؟ هاي هي؟ No؟ Down at the station, guy carrying it was white. How was we supposed to know? شو عم بيصير هون؟ Don't think you understand the fucking game, pig! Relax! I'll take care of everything. I'll take care of it. هاي شو عصابات واقفة بالشوارع؟ Okay، إذا قربت عليهم كما يبدو هدول عدائيين. What؟ صار في هاي سيارتي هناك، هاي سيارتي I'm not sure. بلا يا نروح نقابل باركر نشوف شو بدها مني. فنعم باركر هي اللي بعتت شو اسمه ديكس، ديكستر ديشون بعتته. What في هون اشي نجمة، في حط لي نجمة ما بعرف شو يعني. Anyway انسى هلا النجمة هاي. اللعبة بالفعل مليئة بالتفاصيل، ما في واحد انه يستوعبها من مجرد مشاهدة واحدة او انه يلعبها هيك مرة واحدة ويفهم كل اشي فيها. انا عم بحاول افهم بالضبط الطريق من وين، انه ماني قادر استوعبها. هيا هناك كما يبدو. روح يا معلم روح. ليش ما عم تطلع السيارة؟ ريحوا يا معلم ريحوا، بدناش ندعم حدا احسن ما يحسبوا لي اياها. روح يا معلم روح، خلصنا. Okay اذا بالحلقة الجاي رح نفوت نحكي مع ايفلين باركر. Looking a little put out there, Input. Yep. Interest you in a preem BT? خليكم معنا بنشوفكم بالحلقة الجاي، تمام؟ الى اللقاء.